الله وملائكته ويصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم أمتي بأمة أبو بكر رضي الله تعالى وأشهدهم بعبد الله عمر رضي الله تعالى وأستاقهم عن عثمان رضي الله تعالى وأفضلهم علي رضي الله تعالى وفاطمة سيدة نساء الله ولا سهل والحسين سيد شباب أهل الجنة ولا أمجد أسد الله وأسد الأسود رضي الله تعالى عنه اللهم اغفر للعباس وولده واشياء الزاهدة الله تغادر الله في أسراره لا تتبعه ولدا من بعده قال حبه كله في أحبه ومنه له خير أفضله وخير أمته ثانيه ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ذل الله بلا فلا سلطان الله بلا أمنه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون